طلع منه هالختيار الجن. ايه بس انا الحق علي، طول الوقت قاعدة عم دلله وغازله وغنش فيه، ما بعرف على شو، بس هو ما حمله عقله، ما حمله عقله. ديما شاف بنت صغيرة وحلوة وقاعدة عم بتدلله طول الوقت، خلص كبر راسه. ولك اخ يا ديما، اخ اخ على ما ابصق بنص خلقته، يلي بيقول سكروب وسيرياتير طلع له لسانه وصار يحكي. ايه تحكي وحياة الله شي بضحك. لك تخيلي تخيلي بدال ما يقول عن ال reception بيقول reception. لك وحياة الله جنني، أنا ما بعرف كيف كنت مستحملته. خلص هدي ليول هدي. لك شو هدي ديما، شو هدي؟ ما عم بقدر، ما عم بقدر، دمي عم بيفور ويغلي منه. طيب شو بدك تساوي؟ شو بدي ساوي يعني؟ طيب أنا برأيي تتركي البيت وتدوري على شغل. ما بقدر، ما بقدر، تعودت على المصاري والفوتة والطلعة منيح هيك. يلي بيسمع كلامك عم تحكي هيك بيقول طوال عمرك عايشة هيك عيشة. مو شرط تكوني طول عمرك عايشة هيك ديما. نحن هلا بزمن ابن كلب، إذا ما معك مصاري وجيبتك مليانة ما حدا بيشيلك من أرضك، ما حدا، بتضلي ذليلة طول عمرك. شو نسيتي أول واحد حبيته شو عمل فيني؟ ولا جوزي يلي بهدلني بالمحاكم وشرشحني؟ كل هذا ليش؟ كل هذا لأنه أنا ما وراي أهل، عرفتي شو؟ ما وراي أهل يحموني.